واش كتعرف بلي هذا الحيوان كيعالجوا به الاكتئاب والاضطرابات النفسية في المانيا؟ تستخدم عيادة مانكوفن بمقاطعة بافاريا في ألمانيا حيوانات الألبكة. المهم في هذا الفيديو غادي نتلاقاو بحيوان اللاما بشكل شخصي وغادي ندوزو مع النار كامل، وموراه غادي تعرف علاش هذا الحيوان هذا هو اللي واحد هاك الفقيرات. طوري. ولكن هادشي كامل قبل خصنا نعرفو ديال القصة ديالي انا كيفاش عرفت الحيوان ديال اللاما. المهم القصة بدات واحد النهار جالس كنتفرج في MBC 3 MBC 3 MBC 3، كنتفرج واحد الفيلم ديال ديزني، هو فيلم وهذاك الفيلم فيه الشخصية الرئيسية كتحول لحيوان ديال اللاما. وصافي بقيت انا اول مرة بعدا كنشوف داك الحيوان ديال اللاما، حيوان ما كيشبهش الجمل ولكن هو ماشي جمل، سميتو اللاما. وبقينا غادي في ذاك الفيلم كنتفرج فيه، شي واحد شوية داك اللاما كتدفل على داك الشخصية، كتدفل على شي واحد. وانا تجيني السؤال دماغي كيفاش حيوان كيشبه الجمل وسميتو اللاما وكيدفل. وانا ناخذ داك السؤال مشيت عند الوالدة، قلت لها الوالدة واش كاين شي حيوان سميتو اللاما وكيدفل، زعما كيدفل على عباد الله ولا كيدفل هو زعما الرياق ديالو هو الدفاع. الوالدة بحكم ديك الساعة ما كانش بحال شي بحال دابا، ما كاينش المعلومة ساهله باش تجبدها، ما كاينش الانترنت، ما عرفاش كيفاش تجاوبني. وصافي بقى داك السؤال في دماغي، بقى حتى مؤخرا وصافي. وانا نمشي نقلب هذا السؤال زعما تعاودي في دماغي، ومشيت نقلب عليه. وملي قلبت طلعوا لي بزاف ديال الفيديوهات في الانترنت ديال حيوان اللاما، كلشي يمشي عندك ويقول لي تفل علينا تفل علينا تفل علينا. جان الله يا زلمة تف بزق علينا خلينا نروح. ولكن الناس اللي ما عرفوش هذا الحيوان هذا هو باللي راه ماشي ما صالحش هو الدفاع، هو واحد vraiment واحد الحيوان اللي اسطوري. كاين بزاف معلومات اللي بزاف الناس ما كيعرفوش عليه. المهم دابا جا وقيته باش نمشيو نكتشفوا حيوان اللاما. غادي نمشيو لواحد المحميه قريبه لجد موسكو وغادي نكتشفوا حيوان اللاما، غادي نعيشوا معاه النهار. خليكم معنا. المهم حنا جينا البلاصة اللي فيها اللاما نشوفوا باش يجيو يدفلوا علينا، فهمتي. ولكن حطنا الطاكسي هنا في واحد البلاصة وحنا دابا خصنا نقلبوا هنا الديور هادو كاملين. لازم نوريكم هادشي كامل هنا كما مكتوب في داك l'affiche اللي ليها، كما مكتوب في داك l'affiche اللي ليها اللاما 300 متر، فهمتي. سير لهاد الجهة 300 متر، حنا غادي نمشيو هنا 300 متر ونشوفو فين هي اللاما. وهنا كانوا كيهضروا لنا على القانون الداخلي ديال هاد البلاصة. كيما نفوت هو جاي عندي باش نعطيه القصة، فهمتي. المهم هادي سميتها الخوت، هادي الباكا، هادي غير ديال الحوايج، فهمتي. هادي ما كتهش الشقل، فهمتي. هادي كي ديال الصوف ديالها، هي مصوفين خير مصوفين اللي بالك ومتيتزين. ولكن اللاما هي الاخرى، اللاما هي اللي كبيرة، انا نمشيو عندها دابا تشوفوها. المهم دابا ما عندناش الماكلة حيت كلشي داك مولات الماكلة دخلت لداخل، ما عنديش، غنقلب على الماكلة. بغينا نعطيو القصد باش فهمتي تشوفوا. شرح خفيف على حيوان الألباكا. حيوان الألباكا ولا الاسم العلمي ديالو لاما باكوس، هو واحد الحيوان من فصيلة الإبل. كيتميز حيوان الألباكا بالرقبة ديالو الطويلة والرقيقة. الألباكا كتواجد بأكثرية في جبال الإنديز المرتفعة وعلى شكل قطعان، وفي البيرو وفي بوليفيا الشمالية والإكوادور وشمال تشيلي. وهي لا عكس حيوان اللاما، هي كتربى على ودة الصوف ديالها واللحم ديالها، ماشي بحال اللاما، هي ما كتشت، هي صغر في الحجم من الحيوان اللاما. Ребят, Ага. можно так? You want try? She will not eat your bread. А их гладить Лайфхак покажу, чтобы селфи... Ребята, посмотрите так вот на пол. Чтобы селфи сделать, сразу не отдаете, вот так вот. You can do selfie if you want like this. Ой. السميات ديالهم هذا سميتو تشارلي، هذا اللي كنا عنده، هذا ال matériel هذا سميتو تشارلي، هذا سميتو ايجر ها هو، وهذا الريكو ها هو. ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. ها هو. وهنا دايرين لهم la date ديال l'anniversaire ديالها، la date ديال l'anniversaire. وهذا تا هو la date ديال l'anniversaire. وهذا امريكاني مزيد في امريكان، دايرين ليه، فهمتي، مزيد في امريكان. هذا مزيد في روسيا، هذا مزيد في روسيا. والله ما كتحتفل بالعيد الميلاد وانت ما كتحتفلش. ديروا abonner. عرفتي ديك اللعيبة ديال دريس تصاحب وانت باقي نفس ال plan. المهم هادي كتحتفل بعيد الميلاد، كيجيبوا لها الناس الكادوات، كيجيو يحتفلوا معاها، وانت ما كتحتفلش بعيد الميلاد. سير احتفل بعيد الميلاد. وهنا والو، ما طاري والو، غير مواطن عادي تيتعرض للكريساج. مالك مخلوع؟ مالك مخلوع؟ تخلع ما والو اصاحبي، غنديولك رزقك بالرجوله. Да. Oui، هذه هي اللاما. نشوفوا اللاما كيفاش دايرة. هاي You can make near, make video near, just for the people. هذه هي اللاما، هاي شوف كبارين في ال size على ديك الالباكا. تدفل عليا انت، هاي غتدفل عليا، ما بغاش. حيوان لاما او الاسم العلمي ديالها لاما غوانيكو، هي حيوان كتشبه الالباكا بزاف، غير هي مبدله عليها شوية في الوجه وفي الحجم، وعندها ودنيها طول من الحيوان، زعما طول من الالباكا. حيوان لاما كتستعمل في الهزان ديال الثقل، وكتقدر تهز من 20% حتى 30% من الوزن ديالها. غير هي حيوان عندها واحد ال caractère ديالو خاص. علاش؟ هي تقدر لا هزيتي عليها الحمولة، قدر ملي كتقدر داكشي اللي تهزو كتقدر تقلب كاع داكشي كامل اللي درتي عليها على ظهرها وكتجلس وما كتبغيش تزيد، وتقدر حتى توصل لها تدفل عليك ولا تدفعك ولا تضربك زعما برجليها. وكتستعمل حيوان اللاما غير ماشي غير لهزان الاثقال، كتستعمل حتى في تحضير الماشية، وهي من الحيوانات اللي سهلة في التدريب على الكلاب. وقالت لي هذاك هنا اللي خدام هنا، داك المراة هنا اللي خدامه، قالت لي، قالت حيت انا مشيت عند اللاما وكذا ما بغيتش تدفل عليا، ملي كنقلبوا على الدفله، قالت لي نقدر نخلي شي لاما فيها شي وحده فيهم تدفل عليك، زعما نصاوب لك الدفله هذه، نصاوب لك الدفله الصناعيه. يعني كنت في الاول قالت لي، قلت لها تدفل عليا انت، قالت لي حيت قالت لي هكا، قالت لي زعما بالترجمة ديالها، قالت لي انا نصاوب لك الدفله. قلت لها انا شفتها، قلت لها واش تدفل عليا؟ قلت لي لا، قالت لي نخلي شي لاما تدفل عليك. So حنا فهمتي جينا خصنا ضروري اللاما تدفل علينا. So نرتاح واحد شوية نشرب قهوة ونمشي عندها نقول لها صاوبي الدفله. وهذه هي الماكلة ديالهم ديال بصح. اما داك الخازو اللي كياكلو داك بحال بالنسبة لهم غير sweetie، كيفاش نقول sweetie، حلوة بالنسبة لهم غير حلوة. هذه هي الماكلة ديالهم، عندهم الذرة هنا والشعير وشي لعيبات اخرين. هذه هي الماكلة ديالهم الدرو الروز ديالهم، حيت كما قلت لك الراوت زعما كاكا ديالهم هي كي بحال قلتي فحم، فحم صح، فهمتي؟ صوبني كي داير، فهمتي؟ الكاكا ديالهم داير بحال السيكالين. ها هما هنا دايرة 125 روبل بواكا. دابا هادي بحال قلتي المازوت، فهم حشري ولا مثلا بترول، شري شي لاما وخليها عندك في الدار راه عندك البترول. هنا دايرين واحد اللعيبة بشكال، هنا دايرين لك تصاوب قهوة بالثقة. فهمتي؟ هنا هو الفلوس اللي كتخلص هنا، سوق قهوة بالثقه، فهمتي؟ ماشي داك الشيء زعما جلست هنا دابا انا، ها هي هنا راه مخلين كاينه الكاميرات وكذا، ولكن كتصاوب قهوة بالثقه، فهمتي؟ قهوة مثلا دايرة هاد الكافي هذا داير 100 روبل، هذا داير 130، كتصاوب قهوة بالثقه. دابا انا غنصاوب قهوة موراها نخلص، غنحط الفلوس تما، فهمتي؟ قهوة بالثقه وراه مخليني انا راه بوحدي هنا، you can شوف انا راه بوحدي هنا، فهمتي؟ يعني تقدر الا شي واحد قهوة بالثقة كما كنقول لك، ما مسوق حتى واحد. قبيلة باش قالت لي ديرها، قالت لي دير قهوة ولا دير بس القهوة صافي بالراس، فهمتي؟ عيش الحياة، قهوة بالثقة خصها شنو خصها. ديروا abonner. وانت عارف اش بتخلص واخا تحطها هنا، راه كاينه الفلوس déjà هنا، يبقى شو ماني ها انتم الفلوس راه déjà كاينه هنا، فهمتي؟ كلشي برعاية الثقة، الثقة حايدة عليا. وهنا جات لحظة الحقيقة معايا باش تدفل عليا. Обойти как-нибудь. Джек, Ничего. She will try to take someone special. Attention, if you go here, you Yes, I know. Don't care. just a second. And try to translate Гладьте ее, гладьте, руку просовывайте к ней, гладьте. Нет, вы лицо закрываете. Ну, в общем, пытаю. За шейку погладьте ее, за шею, за шею. И neck, за шею. Neck. Ага. Okay. وهنا غادي نكونوا فهمنا بلي هاد النوع د الحيوانات هادو ما كيبغيوش التواصل الجسمي، ما كيبغيوش تقيس فيهم، ما كيبغيوش تحاديهم. هما حيوانات اليفه ولكن ما كيبغيكش تقيس فيهم، ما عندوش مع التواصل الجسدي. المهم في هاد الفيديو هذا تعرفنا على حيوان اللاما وحيوان الالباكا، وكيفاش هو واحد الحيوان اللي مفيد للجنس البشري بصفة كبيرة، بداء من الصوف ديالو واللحم ديالو وكيتقل حتى الروت ديالو، حتى هو كيتستخدم وقود حجري وكتقدر تستعملو بزاف د اللعيبات. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. انا دابا كنحاول نبدل ال contenu وندير ال contenu اللي بديت بسببه علاش بديت يوتيوب انا اصلا، الحاجة اللي كتعجبني كنديرها. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وصلتوا حتى الاخر كومونتيو ليا الحنش بالرجوله، ونتلاقاو في فيديو جاي. Peace.